شو الفرق بين أذان المدينة وأذان مكة المكرمة؟ نعم، أهل مكة يستخدمون الله أكبر الله أكبر حتى يرققون الراء في الأذان. كمل يا عمال ذيك. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. كيف يختم الأذان؟ آخر شيء يقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. هذا الحجاز. أي نعم. المدينة في نغمة الحجاز. المدينة الغالب اللي نسمعه، وأنا سمعت أكثر من يعني مؤذنين المدينة، في البيات، نغمة البيات، مقام البيات. نعم، مقام البيات. يبدأون هكذا دائما: الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله.